بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنكمل مع بعض محاضرة ال Differential Amplifier. كنا خدنا ريكابينج في أول المحاضرة، بعد كده عرفنا الفرق ما بين السنجل اندد اوبريشن والديفرنشال اوبريشن. بعد كده اتكلمنا على السودو ديفرنشال امبليفاير، اتكلمنا زي ما كنا قلنا بقى على 4 حاجات في الحقيقة. بنتكلم الأول على سمول سيجنال سواء بقى كومان مود أو ديفرنشال، وبعد كده بنتكلم على لارج سيجنال سواء برضو كومان مود أو ديفرنشال. ورجعنا كررنا نفس الكلام بقى مع الترو ديفرنشال امبليفاير اللي هو الديفرنشال بير، برضو عملنا له 4 أنواع من الأناليسيس، وعرفنا بقى الفرق ما بين ما بين السودو ديفرنشال امبليفاير والترو ديفرنشال امبليفاير. ان انا في الديفرنشال امبليفاير بكابل التو سايدز بتوع السيركت عن طريق كارنت سورس اللي هو التيل كارنت سورس اللي بيعمل عمليه البايسنج، وانا ده كومبليتلي بيغير البروبرتيز والبيهيفير بتاع الديفرنشال امبليفاير. في كل كلامنا في الحقيقه سواء عن السودو او عن الديفرنشال امبليفاير كنا بنفترض ان احنا عندنا سيمتري، وكنا بنستعمل الهاف سيركت برنسبل في الاناليسيس بتاعنا. طب عايزين نشوف بقى لو في مسماتش في التو سايدز بتوع الديفرنشال امبليفاير ازاي ده هيأثر على السيركت بتاعتنا. وبناء على كده هنعرف بقى حاجه اسمها الكومن مود ريجكشن ريشيو. فتعالوا الاول نشوف لو عندي مسماتش في اللود بتاعي. يعني ايه عندي مسماتش في اللود؟ يعني ادي ديفرنشال امبليفاير بتاعي اهو، عندي ده التيل كارنت سورس اللي بيعمل البايسنج، وزي ما اتفقنا الكارنت سورس ده عمره ما هيكون ايديال، هيكون ليه اوتبوت ريزيستنس. بس طبعا ار اس اس دي هتبقى مقاومه كبيره، لان احنا لو جينا عملنا امبلمنتيشن للكارنت سورس ده في الحقيقه عن طريق ترانزستور، فار اس اس دي في الحقيقه هتبقى هي الار نود بتاعه الترانزستور، او ال1 اوفر جي دي اس بتاعه الترانزستور ده. هتبقى مقاومه كبيره اكبر طبعا بكتير من 1 اوفر جي ام. طيب تعالوا نشوف دلوقتي بقى. انا بقول ان انا الانبوت بير بتاعي ماتشد، يعني ده كده زي ده بالظبط، ليهم نفس الجي ام، فالانبوت بير مفيش فيه اي مشكله. لكن المشكله موجوده عندي هنا موجوده عندي هنا في اللود. فلو افترضت ان اللود هنا ار دي، فاللود هنا هيبقى ار دي بلس دلتا، اهو ده هو المسماتش بقى، اهو دلتا ار دي هي المسماتش بتاعي. طبعا كنت ممكن اقسم المسماتش على الناحيتين، يعني اقول انا عندي هنا مثلا دلتا ار دي على 2 على الناحيه اليمين، دلتا ار دي على 2 على الناحيه الشمال، ما تفرقش، يعني خدت المسماتش كله في ناحيه واحده في الاخر ما تفرقش. المهم ان انا عندي فرق ما بين المقاومه اللي موجوده على الناحيه اليمين والمقاومه اللي موجوده على الناحيه الشمال. طب ايه المشكله في موضوع المسماتش ده؟ المشكله في موضوع المسماتش ده في الحقيقه ان هو بيعمل لك افكت خطيره جدا جدا. في الحقيقه دي اخطر افكت في ديفرنشال امبليفاير، ان هو يعمل كومن مود تو ديفرنشال كونفرجن. يعني ايه يعمل كومن مود تو ديفرنشال كونفرجن؟ يعني انا ادخل السيجنال بتاعتي كومن مود، ادخل السيجنال كومن مود سيجنال بالشكل ده، الاقيها طالعه لي في الاوتبوت ديفرنشال سيجنال. طب ايه المشكله في حاجه زي كده؟ المشكله في حاجه زي كده ان اصلا الهدف الرئيسي او احسن ميزه واكبر ميزه من الديفرنشال امبليفاير ان هو كان بيعمل كومن مود ريجكشن. وان انا لو عندي مثلا نويز بالشكل ده، النويز دي داخله كومن مود هتبقى ريجكتد، مش هتاثر على الاوتبوت بتاعي. انا هنا بقول بقى نتيجه للمسماتش الكومن مود نويز دي او الكومن مود سيجنال ان جنرال هتتحول الى ديفرنشال اوتبوت. وانس اتحولت الى ديفرنشال اوتبوت مش هعرف اعمل لها ريجكشن بعد كده. خد بالك ان في فرق كبير جدا جدا ما بين اللي احنا كنا بنشرحها قبل كده، مثلا لما كنا بنجيب الاي في ديفرنشال على الاي في كومن مود، كنا بنحسب الريشيو دي ونقول احنا عايزينها كبيره، ماشي، احنا عايزين الريشيو دي كبيره فعلا. لكن هل اي في كومن مود كان خطير قوي؟ قلنا لا، ما هو ما كانش افكت خطيره قوي. ليه ما كانش افكت خطير قوي؟ لان الاي في كومن مود ده كان بيدخل الانبوت بتاعي كومن مود ويطلع لي الاوتبوت برضو كومن مود. طالما طلع لي الاوتبوت كومن مود، لو انا عندي نيكست ستيج بتاعتي عباره عن ديفرنشال امبليفاير مش هيتاثر بالكومن مود ده، لان هو بيريجكت الكومن مود. لكن معنى ان انا اقول لك ان الكومن مود بتاعك اتحول الى ديفرنشال، فانت كده مش هتعرف تميز ما بينه وما بين السيجنال بتاعتك. عشان كده بنقول بقى ان دي اخطر ان دي اخطر افكت. طب بنسمي بقى الجين ده ايه؟ بنسميه الاي في كومن مود تو ديفرنشال. يعني ايه؟ يعني انا عشان احسب الاي في كومن مود تو ديفرنشال بدخل على السيركت بتاعتي كومن مود انبوت، واخد الاوتبوت بتاعي ديفرنشال اوتبوت. يبقى في اوتبوت ديفرنشال على في انبوت كومن مود. عشان كده هو زي ما قلت مختلف تماما عن الاي في كومن مود اللي احنا كنا بنتكلم عليه قبل كده. طب تعالوا نشوف بقى ازاي هعمل اناليسيس للدايره بتاعتي دي. طبعا اول سؤال مهم لازم تساله،
هو هل هقدر اطبق الهاف سيركت برنسبل ولا مش هقدر اطبق الهاف سيركت برنسبل؟ خد بالك ان احنا مدخلين هنا كومن مود انبوت، يعني الانبوت هنا اهو اللي هو في اي كومن مود هو بالظبط الانبوت هنا اهو اللي هو الفي اي كومن مود، بس لما اجي اخد الاوتبوت بقى زي ما اتفقنا باخد الفي اوتبوت ديفرنشال. خد بالك ان هي ما تفرقش هتاخد في اوت 1 ماينس في اوت 2 ولا في اوت 2 ماينس في اوت 1، الموضوع كله في الاخر هيبقى اشاره. فمهم ان انت تاخد كونفنشن معين وتثبت عليه عشان تبقى عارف انت خدت الاوتبوت بتاعك ازاي، لكن في الاخر الاشاره دي ما هياش حاجه ايه، مش حاجه خطيره، مش هتفرق قوي. المهم دلوقتي السؤال، هل اقدر اطبق الهاف سيركت برنسبل؟ احنا قلنا قبل كده ان جنرال لما يكون في عندك مس ماتش المفروض ان انا ما اطبقش الهاف سيركت برنسبل، ان الهاف سيركت برنسبل ده بيشتغل امتى؟ قلنا لما تكون الدايره بيرفكتلي سيمتريك، هو ده الديريفيشن اللي احنا ايه، اللي احنا اثبتنا على اساسه الهاف سيركت برنسبل. ولكن تعالوا نفكر في الكيس اللي ايه اللي معانا دي مع بعض. دلوقتي احنا بنقول ان النقطة المشتركة في الدايرة دي اللي هي بتعمل الايه القلق والمشاكل كله هي انهي نقطة؟ هي النقطة اللي هي في بي دي، او هي دي النقطة اللي بتعمل لك الايه، اللي بتعمل لك القلق والمشاكل. طيب دلوقتي لو انا قلت لك خلاص تعالى نعمل لسي دي اعمل سوبر بوزيشن فور اكزامبل، لما نعمل سوبر بوزيشن وهقفل ايه، هقفل الفي انبوت اللي هو 2 ده، ولا خلاص اعتبر ان في انبوت واحد بس هو اللي ايه، هو اللي موجود. النقطة في بي دي هتتغير ازاي؟ هقول لك ان دلتا في بي على الفي انبوت كومن مود اللي هو السمول سيجنال. خد بالك دلتا في بي تي يعني اقصد بيها الايه الفي بي سمول سيجنال يعني، بس بانفاسايز بس ان انا بتكلم على ايه، ان انا بتكلم على الدلتا. هنحسبها ازاي؟ هنحسبها برضو جي ام ار اوت زي ما احنا متعودين اهو، بنحسبها ان هي عباره عن جي ام ار اوت. طب هنا السيركت بتاعتي عباره عن ايه؟ دي كده عباره عن كومن درين في الحقيقه، انا رايح اهو من الجيت رايح للايه، رايح للسورس، والدرين هو الايه، والدرين هو الكومن، فدي كده كومن ايه، فدي كده كومن درين. طيب تعالوا نشوف الجي ام بتاعت الكوماند درين كانت بتساوي ايه. الجي ام بتاعت الكوماند درين كانت بتساوي جي ام، هكتب هنا جي ام واحد، خد بالك هي جي ام واحد او جي ام اتنين مش هتفرق لان انا بقول ان الانبوت بير بتاعي ماتشد، فهكتب جي ام وخلاص، مش لازم اكتب واحد او ايه او اتنين، على واحد بلس ار دي على ار نود. دي كانت الجي ام بتاعت الكوماند درين، مضروب الكلام ده في ايه، في ار اوت. خد بالك ار اوت هي الريزيستنس اللي موجوده عند النود اللي هي ايه في بي، فحاجه اسميها هنا ار بي، دي توتال ايكويفالنت ريزيستنس اللي موجوده عند النود ايه في بي. طب ده كده لما بصيت من الناحيه الشمال. طيب لو جيت ابص من الناحيه الايه، لو جيت ابص من الناحيه اليمين وعايز اشوف ايه التشينج اللي هيحصل نتيجه للايه، نتيجه لفي انبوت 2، انا هعمل العكس بقى، انا كده هقفل ايه، هقفل ده كده اهو، وهشوف النود اللي هي في بي هتتغير ازاي. يبقى في بي سمول سيجنال اهي على الفي انبوت كومن مود برضو هيساوي الايه، برضو هيساوي الجي ام في الايه، الجي ام في الار اوت. طيب هتساوي ايه الجي ام بتاعتي اهي، جي ام على واحد بلس مفروض ار دي على ار نود، بس خد بالك ان ار دي بتاعتي المره دي هي ار دي بلس دلتا ار دي، يبقى ار دي على ار نود بلس دلتا ار دي على ار نود. الكلام ده مضروب في ايه، الكلام ده مضروب في ار بي. طب هسأل بقى سؤال مهم دلوقتي وعايزك تجاوبني عليه. ار بي اللي موجودة هنا اهو، هل هي ار بي اللي موجودة هنا اهو ولا مختلفة؟ اعمل كده بوز لمدة دقيقة وحاول تفكر في الإجابة. طبعا الإجابة إن ار بي هي ار بي، مستحيل تختلف. ليه مستحيل تختلف؟ لأن احنا أصلا لما نيجي نحسب الريزيستنس بتاعتنا بنعمل إيه؟ بنقوم رايح قافلين الإنبوت كله، بقفل ده في الحقيقة وبقفل ده في الحقيقة، وأجي أقف هنا وأشوف كل المقاومات اللي واصلة بار بي، فهبص هنا وهبص هنا وهبص تحت، سواء بتكلم إن أنا بحسب الجين من الناحية الشمال أو الجين من الناحية اليمين ما تفرقش، إن أنا كده كده وأنا بحسب الأوتبوت ريزيستنس أنا بقفل كل الإنبوتس أصلا، فكده كده أنا هبص على الناحية الشمال وكده كده هبص على الناحية اليمين وكده كده هبص على تحت وانا بحسب الار بي، فبالتالي ار بي دي هي اكزاكتلي بتساوي ار بي دي، مفيش اي فرق لان هي نفس النود، هي في الاخر نفس النود. لو انت عايز بقى تعملها زي ما الكتاب بيقول بتقوم جايب هنا تيست سورس وتعمل في اكس على ايه، وتعمل في اكس على اي اكس، فمفيش حاجه اختلفت لان هي نفس النود سواء بتتكلم على الناحيه الشمال او الناحيه اليمين. يبقى اتفقنا ان ار بي هي ار بي. الله، امال ايه بقى، امال ايه اللي مختلف ما بين الدلتا في بي الاولانيه وما بين دلتا في بي الايه، وما بين دلتا في بي التانية؟ تعالوا كده نفكر مع بعض. دلوقتي خلاص ار بي هي ار بي، الجي ام زي ما اتفقنا هي الايه، هي الجي ام، انا بقول ان انا عندي المسماتش بتاعي موجود في الايه، موجود في اللود مش موجود في الانبوت بير، فدي هي دي، والجزء ده كده اهو هو الايه، هو الجزء ده كده اهو، الاختلاف الوحيد في الترم الصغير ده.
طب الترم ده كبير ولا صغير؟ المس ماتش اصلا يا جماعه ده بيبقى حاجه صغيره. احنا اصلا لما نيجي نصنع الايه، لما نيجي نصنع الديفرنشال او نيجي نعمل لاي اوت يعني الديفرنشال امبليفاير ده، بنعمل ماتشنج في اللاي اوت، بنخلي تو ستراكشرز زي بعض بالظبط. فلما يتصنعوا بعد التصنيع بيطلعوا قريبين جدا من بعض، لو حصل فاريشن بيحصل على الاتنين زي بعض، بس بيبقى في مس ماتش طبعا صغير نتيجه للايه، نتيجه للنويز والتولرانسز اللي موجوده في عمليه الايه، اللي موجوده في عمليه التصنيع. فالمس ماتش ده بيكون حاجه صغيره. فانا عندي هنا حاجه صغيره دلتا ار دي، حاجه صغيره مقسومه على ار نود اللي هي اصلا مقاومه كبيره، فبالتالي الترم ده بيكون اصغر بكتير من الايه، اصغر بكتير من الواحد. فلو انا اهملت الايه، لو انا اهملت الترم ده في الحقيقه، لان هو مقسوم زي ما قلنا على ار نود، ترم دلتا ار دي مقسومه على ار نود، اهملتها بالنسبه للواحد، هلاقي ان الاكسبريشن اللي على الشمال بقى اكزاكتلي زي الاكسبريشن اللي على اليمين. فبالتالي اقدر اقول بقى، اقدر اقول ان النود اللي اسمها في بي دي مش حاسه بالمسماتش في الحقيقه. ليه مش حاسه بالمسماتش؟ لان الدلتا اللي جايه لها من الناحيه الشمال هي زي الدلتا اللي جايه لها من الناحيه اليمين، فهيفضل برضو الهاف سيركت برنسبل approximately valid بالنسبه للنود اللي اسمها ايه، بالنسبه للنود اللي اسمها الفي بي. طالما الهاف سيركت برنسبل زي ما قلنا approximately valid، اقدر بقى ارجع اعمل اللي انا كنت بعمله زمان، ان انا اقول هفك الار اس اس دي يمين وشمال، يبقى عندي هنا 2 ار اس اس و2 ار اس اس، واعتبر بقى ان الواير اللي هنا ده ايه، واعتبر ان الواير اللي هنا ده اوبن سيركت. خد بالك ان انا بتكلم على كومن مود انبوت، محدش يقول لي فيرتشوال جراوند، انا بتكلم على كومن مود انبوت. فلما يكون في عندي دلتا هنا وزيها بالظبط دلتا هنا، يبقى مفيش كارنت، الكارنت هنا هيساوي صفر، فبالتالي بقدر اعتبر ان البرانش ده عباره عن اوبن سيركت، ويبقى عندي ان انا كده فصلت التو هاف سيركتس عن بعض. وانس ان احنا بقى فصلنا التو هاف سيركتس عن بعض، هيبقى الاناليسيس ستريت فورورد، مفيهوش اي صعوبه نهائيا. ليه؟ ان انا هرجع استعمل بقى الايه، هرجع استعمل الشيت شيت بتاعتنا اللي هي بتاعت الايه، اللي هي بتاعت البيزك توبولوجيز. فده ما هو الا ديجنريتد كومن سورس امبليفاير. الجي ام بتاعته بتساوي جي ام على 1 بلس جي ام ار اس، حيث طبعا الار اس اللي هي بتساوي 2 ار اس اس اس. ده بالنسبه لايه، ده بالنسبه للناحيه الشمال اللي هي الفي اوت 1. بالنسبه للناحيه اليمين اللي هي الفي اوت 2 نفس الكلام بالظبط. اللي هيفرق معايا ان انا عندي هنا ار دي وعندي هنا ار دي بلس ايه، ار دي بلس دلتا. هو ده الفرق الايه، هو ده الفرق الوحيد. طيب خد بالك بقى، هل انا انترستد دلوقتي ان انا احسب الكومن مود اوتبوت؟ لا. ليه؟ انا حكايه ان الكومن مود انبوت دي كومن مود اوتبوت دي حاجه قديمه انا عارفها من زمان خلاص، ومش هي دي اللي تهمني. زي ما قلت دلوقتي الخطير، الفكره الخطيره اللي تهمني الجديده اللي انا عايز احسبها بقى، هي ان الكومن مود يتحول الى ديفرنشال. عشان كده خدت الفي اوت 1 اللي هو ده كده اهو، ده كده الفي اوت 1 ماينس الفي اوت 2 اهو، خدت الفي اوت 1 ماينس الفي اوت 2. فلما اطرح بقى الاكسبريشنز دي من بعض هلاقي ايه، هلاقي ان الجي ام ار دي اللي هنا هتطير مع الجي ام ار دي اللي هنا، وهيفضل لك فقط جي ام دلتا ار دي. طب هل الاكسبريشن ده بيميك سنس؟ الاكسبريشن ده في الحقيقه بيميك سنس جدا. طب بيميك سنس جدا ليه؟ ان هو بيقول لك ببساطه ان لو الدلتا ار دي بزيرو، لو المس ماتش بزيرو، فالجين ده هيكون بزيرو. ده اللي احنا كنا بنقوله من زمان، احنا كنا بنقول من زمان ان الكومن مود مش بيأثر على الديفرنشال اوتبوت، ان هو حتى لو اثر بيأثر على الكومن مود اوتبوت، ولما اجي اطرح بيتكنسل. لكن دلوقتي بقول بقى ان لو في مس ماتش مش هيتكنسل في الحقيقه. ليه؟ لان زي ما قلنا بقى النص الشمال ما بقاش زي النص اليمين، فكل ما المس ماتش ده هيزيد، كل ما الدلتا ار دي هتزيد، كل ما الايه الجين الخطير ده اللي انا خايف منه كل ما هي ايه، كل ما هيزيد. فدي اول نوت في الايه، في الايكويشن بتاعتنا. النوت التانية بقى هي ار اس اس. لو انا عندي ايديال، طبعا انا ما عنديش، بس تخيل يعني ان انا عندي ايديال ديفرنشال امبليفاير وار اس اس دي بانفينيتي، هتلاقي ان غريبه جدا بقى ان حتى لو في مس ماتش ده مش هيأثر عليك. الله، طب ليه؟ لان احنا ده احنا كنا بنقول بقى من زمان، ان لو ار اس اس اصلا بانفينيتي فالكومن مود مش بيأثر اصلا على الدايره، ده مش بيطلع اصلا، ولا بيأثر في في اوت 1 ولا بيأثر في في اوت 2. طالما هو ولا بيأثر في في اوت 1 ولا بيأثر في في اوت 2، فازاي هيعمل لك ديفرنشال اوتبوت؟ فلو انت عندك انفينيت ار اس اس فالكومن مود ملوش تأثير نهائيا على ايه، نهائيا على السيركت بتاعتك. طبعا انت ما عندكش انفينيت ار اس اس، بس طبعا كل ما ار اس اس تكبر كل ما تبقى حاجه كويسه. فاقدر ان انا اعمل ايه، اقدر ان انا اهمل الواحد ده كده اهو، نتيجه ان ار اس اس زي ما قلنا بتاع مقاومه كبيره. لو انا عندي سنجل ترانزستور فقط لا غير هتبقى ار نود. لو انا مستعمل هنا بقى كاسكود كارنت سورس هتبقى كمان اكبر من ايه، هتبقى كمان اكبر من ار نود. المهم ههمل الواحد، لما اهمل الواحد هلاقي الجي ام هطير مع الجي ام، ويفضل معايا ان الجين اللي انا خايف منه جيفن بالايه، جيفن بالايكويشن دي. طبعا زي ما قلنا دلتا ار دي رقم صغير، ار اس اس مقاومه كبيره. ممكن واحد يقول لي طب مش انت من شويه قلت لي ان دي ههملها
وقلت خلاص ان انا هشطب عليها نفس المعادله اللي هي دلتا ار دي على ار نود، وقلت لي ان هي خلاص هعتبرها بزيرو. اقول لك لا طبعا انا ما قلتش كده. لما بنيجي نهمل حاجه بنهمل حاجه صغيره بالنسبه لحاجه كبيره. فانا هنا قلت لك خلاص انا ههمل دلتا ار دي على ار نود بالنسبه للايه، بالنسبه للواحد، عشان هي اصغر بكتير من الواحد. لكن انا اصلا ما عنديش حاجه هنا غير دلتا ار دي على ار اس اس، ما عنديش غيرها، فبالتالي ما ينفعش اهملها. ان هي دي الافكت اصلا اللي انا بدور عليها، وانا عارف ان هي افكت صغيره. فدايما خدها كده يعني جنرال رول، لو انت عملت ابروكسيميشن وطلع لك في الاخر ان النتيجه زيرو او انفينيتي، يبقى انت عملت ابروكسيميشن ما كانش مفروض يتعمل، اهملت حاجه ما كانش مفروض انك تهملها. انا بهمل الحاجه لما يكون معاها حاجه كبيره جدا بالنسبه ليها، لكن لو عندي حاجه صغيره وما فيش غيرها يبقى ما اقدرش ان انا اهملها. يبقى الكونكلوجن بقى بتاعنا ان احنا خلاص عملنا اهو ديريفيشن بقى للاي في كومن مود تو ديفرنشال جيفن بي الاكسبريشن الايه اكسبريشن الاولاني ده. خد بالك ان ده هو الاكسبريشن الاصلي، ده كده هو الاكسبريشن الاصلي. اقدر اعمل ابروكسيميشن امتى؟ لو جي ام ار اس اس اكبر بكتير من الايه، من الواحد. فلو عملت الابروكسيميشن ده يطلع لك بالشكل ده، سواء كده او كده هيطلع لك ان الجين ده هيبقى اصغر بكتير من الايه، اصغر بكتير طبعا من الواحد. خد بالك برضو من حاجه مهمه، ان انا امتى ما اقدرش ان انا اعمل الابروكسيميشن ده، ودي هنتعرض لها ان شاء الله لما نيجي في الجزء بتاع الفريكوانسي ريسبونس. امتى ما اقدرش اعمل ابروكسيميشن واوصل للاكسبريشن ده؟ هتقول لي ما انت قلت لو جي ام ار اس اس اصغر بكتير، مش اكبر بكتير من الواحد. طب امتى يكون الكلام ده بيحصل؟ الكلام ده بيحصل في الحقيقه عند الهاي فريكوانسي. طب ليه بيحصل عند الهاي فريكوانسي؟ لان في الحقيقه النقطه دي اللي هي النقطه اللي اسمها في بي، انا برضو عندي فيها كاباستنس، تعال نسميها السي بي. طب الكاباستنس دي جايه منين؟ جايه من السورس كاباستنس بتاعت الترانزستور ده، والسورس كاباستنس بتاعت الترانزستور ده، والدرين كاباستنس بتاعت الكارنت سورس، والبارازيتيك كاباستنس بتاعت الوايرنج، والبارازيتيك كاباستنس بتاعت اي حاجه محطوطه. المهم في الاخر ان انا بيكون عندي ايه، بيكون عندي كاباستنس اللي هي اسمها الايه، اللي هي اسمها السي بي. عند الهاي فريكوانسي السي بي دي بتبقى بارالل مع الايه، مع الار اس اس. فبدل ما نقول بقى ار اس اس تعال نسميها زد ايه، تعال نسميها زد اس اس. فزد اس اس دي بيحصل لها ايه، بتقل عند الهاي فريكوانسي. فلو جيت هنا في المعادله بتاعتي بقى، وبدل ما انا عندي هنا ار اس اس قلت لك لا انا عندي زد ايه، زد اس اس. وزد اس اس دي بتكون صغيره عند الهاي فريكوانسي، يبقى هل اقدر اعمل ابروكسيميشن ده وقتها؟ لا مش هقدر اعمل ابروكسيميشن ده وقتها، وهرجع استعمل الايه، وهرجع استعمل الاكسبريشن ده. طب تعالوا بقى ناخد الابروكسيميت اكسبريشن اللي احنا حسبناه ده، اللي هو ال AV common mode to differential، ونحسب منه بقى ال common mode rejection ratio. ايه هي ال common mode rejection ratio؟ هي الريشيو ما بين الديفرنشال جين وال AV common mode to differential. خد بالك ان بعض الكتب في الحقيقة بيعرف two versions من common mode rejection ratio. وليكن هيعرف CMRR1 مثلا، دي بتبقى الديفرنشال جين على الكومن مود جين، دي اللي احنا استعملناها قبل كده في الحقيقه، اللي هي الريشيو ما بين الديفرنشال جين والكومن مود جين. ويعرف لك CMRR2 اللي هي الاي في ديفرنشال على الاي في كومن مود تو ديفرنشال، دي اللي احنا بنتكلم عليها بقى ايه، دي اللي بنتكلم عليها دلوقتي. طب انهي فيهم اخطر؟ زي ما اتفقنا هي الخطيره في الحقيقه. دي مش خطيره قوي، ليه؟ لان كومن مود جين لسه السيجنال كومن مود، فاقدر ان انا اعمل لها ريجكشن. لكن هنا السيجنال خلاص اتحولت ديفرنشال، فمش هعرف اعمل لها ريجكشن. ففي الحقيقه البروبرتي الخطيره بقى المهمه اللي انا احقق الاكتر بالنسبه لها هي الاي في ديفرنشال، الاي في كومن مود ديفرنشال. عشان كده بقى لو انت سمعت بس سي ام ار ار وبس كده، يبقى تعرف ان المقصود بيها هي الايه، هي الريشيو اللي احنا بنتكلم عليها دي، مش الريشيو دي. طيب تعالوا نشوف الموضوع برضو هنا اهو في الرسمه اللي معانا هنا اهو. هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان انا عندي اهو ديفرنشال امبليفاير، عندي بسماتش في اللود زي ما كنا بنتكلم فور اكزامبل، مدخل ديفرنشال انبوت، وعندي هنا كومن مود نويز. لو الدنيا بيرفكت كانت الكومن مود نويز دي مش هتاثر نهائيا على الديفرنشال اوتبوت. دلوقتي بقى نتيجه للمسماتش اللي عندي هنا اهو، هلاقي ايه؟ هلاقي ان الكومن مود نويز دي اثرت مش على الكومن مود اوتبوت، لا اثرت على الديفرنشال اوتبوت. النويز ظهرت على السيجنال بتاعتي وتحولت الى ديفرنشال، فبالتالي مش هقدر ان انا افرق ما بينها وما بين السيجنال، يبقى كده انا هقلل في الكواليتي بتاعت الايه، بتاعت السيجنال بتاعتي. طب تعالوا نحسب بقى زي ما قلنا المترك اللي بيقيس الموضوع ده، اللي هو السي ام ار ار، الكومن مود ريجكشن ريشيو. احنا عارفين ان في الاكسبريشن بتاع الديفرنشال جين كان بيساوي كام؟ الديفرنشال جين كان بيساوي الجي ام في الار دي في المثال ده. واحنا اثبتنا مع بعض بقى ان اللي هو الاي في كومن مود ديفرنشال بيساوي دلتا ار دي على 2 ار اس اس. خد بالك ان ده ات لو فريكوانسي. ليه ات لو فريكوانسي؟ لان زي ما قلنا ات هاي فريكوانسي
ار اس اس بتبقى شنطد بكاباستنس، فبالتالي قيمتها بتقل. المهم لما اجي اشوف الاكسبريشن بتاعي ده هلاقي ايه؟ هلاقي ان الاتنين ار اس اس يطلع فوق، يطلع معايا هنا 2 جي ام ار اس اس، وعندي هنا ار دي على دلتا ار دي اهو. ده كده اهو كأن قيمة ار دي على الايرور اللي موجود في الايه، على الايرور اللي موجود في الار دي. طب انا عايز ايديالي سي ام ار دي تكون بكام؟ ايديالي عايزها تكون بانفينيتي اهو. ايديالي انا عايز ايه في ديفرنشال ده كبير، وعايز ايه في كوموت ديفرنشال بزيرو، فهي ايديالي بانفينيتي. طب امتى هتكون فعلا بتساوي انفينيتي؟ حاجه من اتنين، تعال نبص كده. امتى هتكون بتساوي انفينيتي فعلا؟ لو المس ماتش بزيرو، لو ما عنديش مس ماتش، او لو ار اس اس اصلا بانفينيتي. لو ار اس اس بانفينيتي فحتى لو عندي مس ماتش مش هيأثر ايه، مش هيأثر عليا. فبالتالي يبقى انا عايز اكبر ار اس اس اكبر ما يمكن عشان احسن في السي ام ار ار، واصغر المس ماتش اصغر ما يمكن عشان احسن في السي ام ار ار. الاثنين دول مع بعض هيخلوا السي ام ار ار بتاعتي رقم كبير، وزي ما قلنا دي بروبرتي مهمه جدا في ديفرنشال امبليفاير. طب هل المس ماتش في اللود هو المس ماتش الوحيد اللي انا ممكن اشوفه؟ لا، انا ممكن برضو يكون عندي مس ماتش في الايه، ممكن يكون عندي مس ماتش في الانبوت بير. لو عندي مس ماتش في الانبوت بير يبقى مش هقدر اقول بقى ان جي ام واحد بتساوي جي ام اتنين، لا، هيبقى جي ام واحد مش بتساوي ايه، مش بتساوي جي ام اتنين. الاتنين مش هيساووا بعض. ممكن اقول ان جي ام اتنين بتساوي جي ام واحد بلس دلتا جي ام. هو ده الايه، هو ده الايرور بتاعي، او هو ده المس ماتش. برضو ده هيعمل لك نفس الافكت الخطيره اللي هي ايه، اللي هي كومن مود تو ديفرنشال كونفرجن. هحول الكومن مود انبوت الى ديفرنشال ايه، الى ديفرنشال اوتبوت. طب هل برضو اقدر هنا اعمل بقى الابروكسيميشن زي ما قلت المره اللي فاتت واستعمل هاف سيركت برنسبل؟ لا بقى، المره دي مش ايه، مش هعرف اعمل الحركه دي المره دي. ليه؟ لان جي ام واحد مش بتساوي جي ام اتنين، فتأثير الانبوت اللي موجود الناحية دي على الفي بي هيكون مختلف عن تأثير الانبوت اللي موجود الناحية دي على الفي بي. فهنا بالتالي ما اقدرش ان انا استعمل الهاف سيركت برنسبل. طب امال اعمل ايه؟ لازم بقى اروح احل باي سوبر بوزيشن واقعد الف ايه، واقعد الف وادور حوالين الايه، حوالين الدايره بتاعتي. لكن في الحقيقه في نوت لو انت لاحظتها ممكن تسهل عليك الاناليسيس جامد جدا. طب يا ترى ايه هي النوت دي؟ تعالى كده نشوف مع بعض. احنا كنا بنقول لو انا عندي هنا انبوت، لو انا خدت الانبوت اللي على الشمال الاول، تعالى نقفل الانبوت اللي على ايه، تعالى نقفل الانبوت اللي على اليمين ده اهو. هاخد الانبوت اللي على اليمين ده كده واقفله بالشكل ده. كنا بنقول ايه؟ كنا بنقول ان الانبوت بتاعي ده هيأثر على في اوت 1، همشي من هنا لهنا وكده انا همشي كومن سورس، وهيأثر على في اوت 2 ان انا امشي الاول كومن درين بالشكل ده، وبعد كده اروح امشي كومن جيت لحد لما اوصل لفي اوت ايه، لحد لما اوصل لفي اوت 2. ووقتها كنت هحسب بقى في اوت 1 داش وفي اوت 2 داش، ارجع اكرر نفس الكلام بالنسبه للانبوت اللي على اليمين، احسب في اوت 1 دبل داش وفي اوت 2 دبل داش، وفي الاخر اجمع كل الحاجات على ايه، في الاخر اجمع كل الحاجات على بعض. طب ايه الملاحظة بقى المهمة اللي احنا عايزين ناخد بالنا منها في الحقيقة وانت رايح من ايه، من نود رقم، تعالى نترقمهم كده، نود رقم واحد، نود رقم اتنين، ونود رقم تلاتة. وانت رايح من واحد لاتنين زي ما قلنا انت رايح كومان درين اهو. انا رايح من واحد لاتنين، انا رايح كومان درين. هشوف جيم بيساوي ايه، هتشوف جيم بيساوي جي ام في ار اوت زي ما اتفقنا، اللي هي عبارة عن ايه، اللي هي عبارة عن جي ام واحد. خد بالك انا هكتب جي ام واحد المرة دي، واحد بلس ار دي على ار نود مضروبة في الريزيستنس اللي موجودة عند النود اللي هي في بي اللي هي نود اتنين، تعالى نسميها ار بي. طيب ده كده وانا رايح من نود واحد لنود ايه، لنود اتنين. طيب وانا رايح من نود اتنين لنود تلاتة، وانا رايح من نود اتنين لنود تلاتة، هشوف ايه، هشوف كومن ايه، هشوف كومن جيت اللي هو الجيم بتاعه هيساوي ايه، برضه هيساوي جي ام ار اوت، اللي هي بقى هتساوي جي ام اتنين مضروبة في الايه، مضروبة في الار دي. طيب لاحظ بقى معايا الايه، الحاجة المهمة اللي احنا كنا قلناها المرة اللي فاتت، ان سواء انا ماشي من الناحية الشمال او ماشي من الناحية اليمين، ار بي في الحقيقة مش هتتغير. ار بي هي ار بي ما اتغيرتش. وبعدين ار دي هنا انا مش انا قايل ان انا ما عنديش مسماتش فيها، انا هنا قايل ان المسماتش بتاعي موجود في الانبوت بير بس. فبالتالي وانا رايح في الرحله دي اللي هي من واحد لاتنين وبعد كده من اتنين لتلاته، المفروض ان انا باخد الاكسبريشن ده بضربه في الايه، بضربه في الاكسبريشن ده. لما اضرب التو اكسبريشنز في بعض هتلاقي يطلع لك اكسبريشن في جي ام واحد وبرده في جي ام اتنين. طب الكلام ده كله وانا ماشي من الناحيه الشمال. طب لو رحت بقى مشيت من الناحيه اليمين اللي انا مشيت كده اهو، وبعد كده مشيت ايه، وبعد كده مشيت
كده اهو رحت على ايه، رحت على في اوت 1. هلاقي في الحقيقه نفس الاكسبريشنز، الفرق الوحيد ان دي بدل ما هي جي ام 1 هتبقى جي ام 2، ودي بدل ما هي جي ام 2 هتبقى جي ام 1. لكن في الاخر لما اضربهم في بعض برضو هيطلع لي جي ام 1 مضروبه في جي ام 2. فبالتالي في الحقيقه المسار ده مش هيتاثر بالمسماتش، ان انا كده كده في المسار ده اللي هو المسار اللي انا بلف عشان اروح من 1 ل2 ومن 2 ل3، او ان انا اروح بقى تعالى نسميها نقطه 4، ان انا اروح من 4 ل2 وبعد كده من 2 ل5. المسارين دول هيكنسلوا بعض في الحقيقه. فخلاصة الكلام بقى زي ما قلنا ان المسارين دول هيكنسلوا بعض في الاخر، ان هما كده كده هيشوفوا جي ام 1 وجي ام 2. فبالتالي مش محتاج ان انا اقلق منهم خالص. انا محتاج بس اركز على المسار اللي هو الايه، المسار الاصلي اللي احنا بنتكلم عليه، اللي هو مسار الكومن سورس ده كده اهو، والمسار اللي هو الكومن سورس ده كده اهو. فلو جينا نبص بقى على المسار اللي هو الكومن سورس، هاجي احسب في اوت 1 نتيجه للفي انبوت كومن مود، هلاقيها بتساوي ايه. طبعا انا عندي هنا دي جنريتد كومن سورس، عندي دي جنريتد كومن سورس، فهتلاقيها جي ام 1 عشان انا بحسب بتاعت في اوت 1، جي ام 1 على 1 بلس جي ام 1 مضروبه في الار اس. ار اس دي المفروض ان هي السورس ايه، المفروض ان هي السورس ريزيستنس اللي انا شايفها، اللي هي هتساوي ايه بقى السورس ريزيستنس دي. حاجه بص هنا اهو، انا عايز ار اس اس دي، انا عايز احسب الحاجه اللي هي في الاخر هتبقى ايكويفالنت الار ايه، الار اس. هبص تحت الاقيني شايف ار اس اس، هبص فوق هنا اهو هلاقيني ار لوكينج فروم سورس بتاعت ام 2 اللي هي تقريبا بتساوي ايه، اللي هي تقريبا بتساوي 1 على جي ام 2. طب واحد هيقول لي مش انت بتقول دايما ار اس اس مقاومه كبيره، ليه ما اهملش ار اس اس بالنسبه لل 1 اوفر جي ام؟ هقول له المشكله ان انت لو انت اهملت الار اس اس هنا اهو هتلاقي الار اس اس اختفت من المعادله. لو ار اس اس اختفت من المعادله يبقى كأنك اصلا بتقول ان ار اس اس دي بانفينيتي، واحنا عرفنا ان لو اصلا ار اس اس بانفينيتي هيطلع لك على طول ان الجين ده بيساوي صفر، لان الكوم مود مش هيأثر نهائيا في الاوتبوت بتاعك. فجرب كده اعمل ابروكسيميشن ده، هيطلع لك في الاخر ان الاوتبوت بتاعك بيساوي ايه، بيساوي زيرو. وبالتالي ده ابروكسيميشن غير ايه، غير صحيح، ما اقدرش ان انا اعمله في الكيس دي. المهم فبالتالي هسيبها كده زي ما هي، هسيب ار اس اس، مش ههمل ايه، مش ههمل ار اس اس بالنسبه ل 1 اوفر جي ام. اروح اكرر نفس الكلام في الناحيه اليمين، او عندي في الناحيه اليمين جي ام 2 اهو، جي ام 2 خد بالك ان دي كلها على بعضها كده هي الجي ام مضروبه في الار اوت اللي هي تقريبا بتساوي الار دي. المهم فعندي جي ام 2 على 1 بلس جي ام 2 في ار اس. هنا ار اس بتاعتي بقى هتبقى ايه، هتبقى بالعكس، انا هبص بالايه، هبص بالعكس. انا هنا بحسب الترانزستور اللي على اليمين ده، فبالتالي انا عايز احسب كده هو ده هيبقى ار اس بتاعتي. هبص هنا هلاقي ار اس اس، هبص هنا هلاقي ار لوكينج فروم سورس بتاعت ام 1 اللي هي تقريبا 1 اوفر جي ام 1. فيطلع لك المعادله بتاعتك بالايه، يطلع لك المعادله بتاعتك بالشكل ده، دي كده ار اس 1، دي كده ار اس 2. طيب هتفك بقى الايه، هتفك البارل ده كده اهو. خد بالك تاني برضو زي ما كنت بقول لك، لو انت عملت ار اس اس هتلاقي الترمين دول بيكنسلوا بعض ويطلع لك النتيجه بزيرو، فانت مش عايز تعمل كده، احنا مش عايزين نعمل كده. هتفك البارل كومبينيشن ده وتفك البارل كومبينيشن ده وتعمل شويه الجبرا بسيطه كده، هتلاقي في الاخر طلع لك الاكسبريشن ده اهو. الاكسبريشن ده بقى بيقول لك ايه، تعالوا نفكر مع بعض تاني. الاكسبريشن ده بيقول لك عشان تفيريفاي برضو الاناليسيس بتاعتك مع الكومن سنس، خد بالك ان انت كديزاينر زي ما قلنا لازم يكون عندك كومن سنس، ولازم دايما تفاليديت اي اناليسيس او اي سيميليشن ريزلتس على الكومن سنس اللي عندك. بتقول لك ايه النتيجه دي، بتقول لك ان لو دلتا جي ام بزيرو فده كله هيبقى بزيرو. والله كلام منطقي، لو ما عنديش مسماتش يبقى فعلا ده لازم يساوي ايه، لازم يساوي الصفر. بتقول لك ايه كمان، لو ار اس اس بانفينيتي يبقى برضو ده هيروح للايه، برضو ده هيروح للزيرو. برضو ده كلام منطقي احنا قلناه، لو ار اس اس بانفينيتي يبقى الكومن مود مش بيأثر نهائيا على الاوتبوتس، فولا هيديك كومن مود اوتبوت ولا هيديك ديفرنشال اوتبوت ولا هيتأثر اصلا بالايه، ولا هيتأثر اصلا بالمسماتش. طب هل اقدر ابسط الاكسبريشن ده شويه؟ اقدر ابسطه هاخد الايه، هاخد الجي ام 1 بلس جي ام 2 دول اكتبها هنا 2 جي ام 1 2، ولو ار اس اس كبيره اقدر اهمل ايه، اقدر اهمل الواحد ده فيطلع لك الاكسبريشن مبسط بالشكل ده. واحد هيقول لي بقى الله مش انت بتقول ان انا عندي مسماتش، طب ازاي خدت جي ام 1 بلس جي ام 2 وقلت ان هي بتساوي 2 جي ام؟ مش انا كده كأني افترضت ان هم ايكوال؟ اقول لك خد بالك ان في فرق كبير ما بين الجمع وما بين الايه، وما بين الطرح. يعني ايه، يعني لو قلت لك انا هديك 1000 جنيه
فور اكزامبل. وبعد كده قلت لك انا هديلك 1001 زياده كمان اهو 1001، يبقى انا تقريبا هديك كام؟ تقول لي يبقى انت تقريبا هتديني 2000 جنيه اهو كده مفيش فيها ايه، كده مفيش فيها مشكله. ان انا اهملت الواحد هنا ليه؟ لان انا عندي رقمين كبار مجموعين على ايه، مجموعين على بعض، فانا بهمل، يبقى انا اكني اديتك 1000 جنيه مرتين اهو بالشكل ده كده اهو. لكن لو قلت لك بقى ان انا عندي 1001 وبعدين هديك 1001 واخد منك 1000، واخد منك 1000، يبقى في الحالة دي انا اديتك كام؟ يبقى انا في الحالة دي اديتك جنيه. لو انا كنت عملت بقى اهملت الايه، اهملت ال 1001 وخليتها 1000، كان هيطلع لي النتيجة زيرو. قلت لما تعمل ابروكسيميشن يطلع لك النتيجة زيرو او انفينيتي، يبقى انت عملت ابروكسيميشن ما كانش المفروض انك تعمله. فبالتالي في عملية الطرح ما اقدرش ان انا اهمل المسماتش الصغير، لكن في عملية الجمع عادي ان انا اهمل الايه، عادي ان انا اهمل المسماتش الصغير. فعشان كده هنا وانا بجمع اهملت المسماتش وقلت هعتبر ان هما الاتنين اكنهم زي بعض، اللي هي 2 جي ام 1 2. طب تعالوا بقى نكرر اللي احنا عملناه مع اللود ونحسب بقى السي ام ار ار، بس المره دي بقى نتيجه للايه، نتيجه للمسماتش في الانبوت بير. فانا عندي اهو الاكسبريشن اللي انا طلعته اهو ده الاكسبريشن بتاع الايه، بتاع الكومن مود ديفرنشال جين، واحنا عارفين ان الديفرنشال جين اصلا بيساوي جي ام في الايه، جي ام في الار دي. فالمفروض اعمل ايه في الحقيقه؟ المفروض اخد ده كده اكني هاخده اهو بين قوسين كده اهو، واعمل جي ام ار دي على الكلام ده كله، هعمل جي ام ار دي على الكلام ده كله. طيب ايه اللي هيحصل بقى عندك؟ تعالوا نشوف مع بعض. هتلاقي ان الترم اللي تحت ده كده هيقوم طالع لك فوق. طيب وايه كمان؟ وار دي هتطير مع ايه؟ وار دي هتطير مع الار دي، وهيفضل عندك هنا جي ام على دلتا جي ام اهو، جي ام على دلتا جي ام. والترم اللي كان تحت في الدينومينيتور طلع لك فوق، ممكن اعمل الواحد ده برضو اتلو فريكوانسي، اتلو فريكوانسي زي ما قلنا ات هاي فريكوانسي ار اس اس تبقى شنطة بكاباستنس، فيطلع لك الاكسبريشن ده. الاكسبريشن ده في الحقيقه شبه جدا بتاع الايه، بتاع الريزيستنس. الفرق بس ان في الريزيستنس بدل ما كان عندي جي ام على دلتا جي ام، كان عندي في الحقيقه ار دي على دلتا ايه، على دلتا ار دي. في الاخر اللي بيفرق معايا هو الريلاتيف ايه، هو الريلاتيف مسماتش اللي موجود عندي. وبرده تاني لو دلتا ار دي او دلتا جي ام بزيرو هيبقى السي ام ار ار بانفينيتي، ولو ار اس اس بانفينيتي هيبقى السي ام ار ار برضه بانفينيتي. واحد بقى هيقول لي طب لو انا عندي مسماتش في الاثنين بقى، لو انا عندي مسماتش في اللود ريزيستنس وكمان عندي مسماتش في الانبوت بير، اعمل بقى اناليسيس ازاي؟ في الحقيقه هنعمل ابروكسيميشن، يعني نبسط الدنيا شويه، ان احنا ناخد ده لوحده الاول نعمله اناليسيس، وناخد ده لوحده الاول نعمله اناليسيس زي ما احنا عملنا ايه، زي ما احنا عملنا مع بعض، وفي الاخر نجمع بقى الايه، نجمع الاثنين على بعض. اكني هجمع الجين اللي هو نتيجه للمسماتش في الريزيستنس مع الجين اللي هو نتيجه للمسماتش في الانبوت بير، اجمعهم هما الاثنين على بعض عشان تاخد في الاخر الاوفر اول ابروكسيميت ريزلت، اعرف احسب منها الاوفر اول سي ام ار ار. وبكده نكون خلصنا كلامنا على المسماتش. طبعا بريفلي في الديفرنشال امبليفاير ممكن نتكلم عليه بتفصيل اكتر، لكن غطينا يعني اهم الايه، اهم الكونسبتس اللي موجوده في الموضوع. ويبقى فاضل لنا بس مع رحلتنا في الديفرنشال امبليفاير الجزء بتاع الفريكونسي ريسبونس، هناخده ان شاء الله في الجزء الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.